سلام البنات، مرحبا بكم في فيديو جديده. اليوم ان شاء الله غندير معكم واحد الكيكه ديال الشكلاط. ان شاء الله كتجي صراحه كتجي زوينه بزاف، ونتمنى ان شاء الله تنال الاعجاب ديالكم وتجربوها. اول حاجه عندي هنايا درت في الخلاط 3 البيضات بحراره المطبخ، وهنايا عندي شويه ديال الملحه، عندي القشره ديال الليمونه، قشره ديال الليمونه كامله، وبالنسبه لهنايا عندي 2 خمارات حمرين و3 ديال الساشيات ديال الكاكاو. اللي ما عندوش لي ساشي بحال هكا يمكن يدير 2 المعالق ديال الكاكاو. عندي هنايا كاس ديال سنيده، كاس ديال الحليب، نص كاس ديال الزيت، عندي هنايا الدقيق. بالنسبه للدقيق كما كنقول لكم دائما يعني النوعيه تكون جيده. عندي هنا 1 كاس ونص، كنغربلو بطبيعه الحال. ودابا غنبداو على بركه الله. اول حاجه بالنسبه هنايا راه كما قلت لكم عندي 3 البيضات، غنضيف عليهم شويه ديال الملحه، كنضيف قشور ليمونه كامله او البرتقال، وغنضيف كاس ديال سنيده. ودابا غنخلط كلشي ونرجع معكم. بالنسبه هنايا بعد ما خلطت البيض مع السكر ومع القشور ديال البرتقال مع شويه ديال الملح مزيان ولا عندي بهذا الشكل، دابا غنضيف الحليب، كاس ديال الحليب، وغنضيف نص كاس ديال الزيت النباتيه، وغنرجع نخلط كلشي. هنايا راه رجعت ثاني خلطت المكونات اللي عندي. ودابا غنضيف الدقيق، كاس ونص ديال الدقيق، وغنضيف الكاكاو، 2 المعالق ديال الكاكاو او ما يعادل 3 ديال لي ساشي ديال الكاكاو، وغنخلط كلشي ونرجع. بعد ما خلطت كاع المكونات ديال الكيك ديالي، هنايا كيف كتشوفوا هادشي اللي بيض هنا الخميره الحمراء، ضفت 2 ديال لي ساشي ديال الخميره وغنخلط كلشي. بالنسبه للقوام ديال الكيك راه كيجي خفيف بزاف كيف كتشوفوا معايا، القوام ديالو كيجي خفيف وصافي. دابا غنخوي الكيك في المول طبيعه الحال يكون مدهون بالزبده ومرشوش بالدقيق، وغنرجع معكم ان شاء الله. دابا هنايا راه كيف كتشوفوا معايا عندي هذا المول هذا اللي كيتحل من هنايا. نتوما كديروا المول اللي عندكم، كل واحد كيدير اللي عنده. هنايا راه دهنتو بالزبده ورشيت عليه الدقيق، وغنخوي فيه الخليط ديالي وغندخلو الفران. هنايا الكيك راه درتو في المول، غندخلو الفران. بالنسبه للناس اللي عندهم الفران ديال الضوء او الكهربائي كتشعلوا عليه من التحت حتى كيطيب، عاد كتشعلوا عليه من الفوق. وبالنسبه للناس اللي عندهم الفران ديال الغاز كتدخلوه كطيبوا عادي. وغنرجع معكم ان شاء الله باش ندير معكم واحد السيرو باش غنسقيو الكيك. بالنسبه للكيكه ديالي راه طابت وخرجتها من الفران خليتها تبرد. دابا غندوز نصايب معكم واحد السيرو باش غنسقيها. كنحتاج ليه 2 المعالق ديال 2 المعالق كبار ديال السكر سنيده، مع واحد الكاس ديال عصير ديال البرتقال. كنحركوهم مزيان، ودابا غنخويهم في شي كاسرونه ونديرهم فوق العافيه حتى كيولي ليا كيطبخوا لي هاد 2 المكونات وكيولي على شكل سيرو باش نسقي به. بالنسبه لهاد السيرو خصو يكون طبيعه الحال هو كيكون سخون، والكيكه كما قلت لكم كتكون بارده وكنخويه فوق منها.
هنا راه هزيت هذيك الكيكه، خويت عليها داك السيرو كيف كتشوفوا معايا هنايا، خويتو عليها سخون وغنخليها دابا تشربوا مزيان. وغندوز ندير معكم الكاناش ديال الشكلاط باش اللي غنزوق بها هاد الحلوه من الفوق. وبالنسبه للكاناش كنحتاجوا ليها الشكلاط الكحل. انا بالنسبه عندي هنايا هاد الشكلاط فيه واحد النسبه ديال الكاكاو بزاف عاليه، يعني واحد تقريبا شي 72% ديال الكاكاو. بالنسبه للبنات اللي كيقلبوا على شي شكلاط تكون الجوده ديالو زوينه ويكون زعما داك الشكلاط اللي كتكون فيه الكاكاو بزاف، هو هذا. انا كنستعمل هذا بزاف كيعجبني الصراحه، الجوده ديالو زوينه. وبالنسبه المكون الثاني عندي الحليب. غنديروا الحليب في كاسرونه تيسخن لينا، كنضيفوا عليه الشكلاط وكنبقاو نحركوه حتى كيذوب لينا، وكنضيفوه كنغطيو به كاع الكيكه من الفوق. وان شاء الله نرجع معكم نكمل معكم التزيين. الكيكه ديالي بعد ما تشربات السيرو مزيان درت عليها الكاناش اللي درت معكم. دابا غنزوقها. انا بالنسبه لي غنزوقها، عندي هنايا الشكلاط محكوك. بالنسبه للتزيين كل واحد والذوق ديالو، يعني كل واحد والرغبه ديالو. اللي بغى يدير اللوز من الفوق او شوكولاط ابيض مع شوكولاط كحل، اللي بغى يدير الكاوكاو حتى هويا. كيبقى بالنسبه للتزيين اختياري، كل واحد كيدير على حسب الذوق ديالو. الصراحه كتجي زوينه بزاف وكتجي معلكه، كتجي شاربه داك السيرو. الشكل النهائي ديال الكيكه ديالي هو هذا. بالصحه والراحه، وما تنساوش الدعم ديالكم ليا. ونشوفكم في فيديو جديده ان شاء الله.